ايش ليش ما قلت؟ اخويا والله العظيم بالعباس متت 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 ابو مسلم بعد والله. يما العظيم يما متت متت والله متت والعباس. يا وش عليك ابوي ابو مسلم. انتبه انتبه. بدأ علي بدأ علي. راح اموت والله. لا لا مش معك. راح اموت والله راح اموت. لا سيد والله اعطيك الف. وحتى دموع ما رايح. ما يدري ما يدري. لا لا اخوي موتك العباس. ما موت. اخوي خلوني راح اموت. هسه بدك ما بداية هسه بعد انت رسول عين انت مو زلمة زين. بس تقول والله ما افوز والعباس. انت مو زلمة زين. يعني لا تبون الحين انت ترى. هو ما له غرض. كيف ما زو والله ما كيف ما زو. اخويا انت غيي. اخويا. اخويا غيي والله ضيق الطيور كذا. يا الله صل على محمد وآل محمد. بس وخر عن الهو وخر عن محمد. بعد عوفه عوفه بعد عوفه عوفه. بعدين شو؟ هي عندك طبيعة. يعطيك اياها بس وقف. يا قرا بعده. بيقول من هنا طبيعة. يعطيك ولك وجعتنا بعد قلبه بس. ولا ولا يا قرا. تعرف بعد كيف نسوي؟ بس خلي لك حصانه هاي. هذا زلمة السبع. وجعتنا حيل. لا بعد طارق. ما راح اموت اخوي. هذا الموبايل. احنا غير طهرنا كلنا يا الناس. يلا عايش شوف طهره قضيته رحت هو حد دموعه ما طاح بس وجه. هو هيك. لا هو سبعة والله عود انا 11 ولا مرة. والله تعبان اقول لك تزلمه يقول لا ابوي انا برا بس كامل. مسح والله لا مسح.